لا لا، شوفي، انا نوض الصباح، نوض الصباح نطيب ماكلتي، فهمتيني؟ غادي نسيي نبدل كاع البرنامج، ما نكذبش عليك، parce que ما نوليش نطيب بزاف. الشربه، سلاطه، لحم الحلو، السلام عليكم، البوراك ولا c'est tout. ما هذاك الطيش à la poubelle والمراقي واللقلق والبقبق والتشقشق لا استطيع، ما نكذبش عليك. ça y est، راسي ما بقاش يخدم، ça y est. ما دايما نطيشو الماكله، حرام. نطيب الشربه تاعي في السحور، سمعيني مليح مدام، ما نرقدش حتى للسحور. نطيب الشربة تاعي قبل ما يقول الشيخ الله أكبر، الشربة تكون محطوطة. مور الفطور نبدا نطيب باش في la journée ما ندير والو، نغسل وجهي ونهرب من الدار باش ما نقعدش ما بين الحيوط ويحكمني الوسواس تاع الماكلة وتاع الشراب وراني جيعانه وراني عطشانه. كي تبقى ساعة يأذن تدخل الدار يا خال. يخ هم البنات الكل يصوموا في ديار وحدهم مع رجالهم، على بالهم قداش صعيب. ماشي كيما كي كنت تكونوا في بزاف الدار تتونسي، عندك مع من تهضري، راكي تقدشي راكي. انا راني وحدي حبيبتي، بغيتيني نطير ما نخرج من جلدي. نحبك من موريتانيا يا العز. وش ياكلوا موريتانيا في رمضان؟ لا مش كيما حنا، سمحي لي، المغاربة مش كيما حنا. شوفوا حنايا كي يأذن الشيخ ناكلوا نديروا السنة كاع الجزائريين، هذه نقولها لك نديها من عندي رسمي. التمر والبن يتحط فوق الطابله، يقولوا حاجة ما حاجة يديروا في السنه. ومن بعد ناكلوا الشربه بالبوراك ب les briques، اللي ما يعرفش كلمة بوراك. ومن بعد ناكلوا les plats و ça y est. ومن بعد نرفدوا المواعن، نغسلوا تشبتشيق وتشقشق وتشقلاله، بعد نتقهواو. المغاربة لا لا، كي يأذن يحطوا داك المسمن، يحطوا يتقهواو ويضربوا اتاي قهوة حليب كل واحد، فهمتيني؟ هما يشربوا القهوة كي يأذن، كي يوليو من التراويح ومن بعد عاد الله ياكلوا. انا هكا كانت عندي صحاباتي مغربيات كي بابس عبد الله عبد الله، فهمتوني؟ c'est comme ça. mais حنايا لا لا، كل تقاليدنا ماشي كيف كيف الصراحه. هما يتقهواو مر التراويح باش عاد الله يجيو ياكلوا. حنايا لا لا. كيمو tu as maigri ما شاء الله، merci ريبيكا، on t'aime أكثر. لا لا يا قلبي، كل واحد بتقاليده، وكل تقاليده كل شابين، ما كاش تقليد خير من تقليد. قاعد امتى نازله على لبنان؟ والله يا عبد الله، والله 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 بوب كان بدي انزل من شي اسبوع، بس ما خلاني اروح. بس تصومي رمضان وين بدك تروح، وين ما بدك تروحي روحي، بس هلأ ما بس ما راح اروح على الناقورة، على الناقورة ما راح اروح، راح اجي على بيروت احسن شي. اشتقت لها بيروت من هلأ، صار لي 2017 2017 ما اجت. واو je t'adore. Je t'adore Rebecca. On te kiffe. Bonsoir Madame Adnan. La couleur راني دايرة châtain حبيبتي، châtain غير هكا يتبان لكم كحل، راه châtain clair en plus ماشي.